الناس كدير les gâteaux في العيد ميلاد ديالها، وانا بغيت نحتفل هذا العام بالدجاج محمر. كيعجبني بزاف وكيعجب حتى الدراري، وقلت علاش لا ما نديروش نهار عيد ميلادي. تبعوا معايا حيت الطريقة سهله. كناخذ hachoir، كندير الثومه، البصله، الماء، وكنطحن كلشي ونديرو في الطنجره. كنزيد ليه الربيع اللي مقطع، الملحه، سكينجبير، الخرقوم بلدي، البزار، شوية القريفه والزعفران شعره. وهاد الشرموله ما كتحلى الا بالحامض مصير ديال ماما. كندير غير اللب، كنخلط الشرموله ديالي مزيان، ناخذ جوج دجاجات ديالي نشرملهم مزيان مزيان، نجمع لهم الرجيلات ديالهم ونزيد لهم الماء ونخليهم يطيبوا. هنايا كنكون سلقت الكبده وكنحيدها على جنب. الدجاج ديالي طيبته غير نص طيبه، دهنته بشوية الزبدة وشوية ديال الحار ودخلته الفران باش يكمل الطياب ديالو. انا كيعجبني بهاد الطريقة هادي، كندير ليه الدرجة اللي كتكون متوسطه. هنايا درت ليه غير 150 من الفوق ومن التحت. كنرجع للدغميره ديالي، نزيد ليها البصله، الزيت، وكنخليها حتى كتبدا تدخلها للطياب، عاد كنزيد لها الكبده. عرفتوا واحد الرويحه راه ما يمكنش، جات مدغمره.